السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناتكم اجي نتعلمو. فيديو اليوم غادي يكون على كيف نتعامل مع مادة الرياضيات في باك حر اداب. اذا كما كنعرفوا ان الرياضيات هي مادة من مواد الجهوي، وان دروس الجهوي هما دروس تانية بكالوريا، على خلاف البكالوريا العاديه اللي كيدوزوا الجهوي في الدروس ديال الاولى بكالوريا. اذا اولا كالعاده غادي نبدا من العام الى الخاص باش تكون عندي نظره شموليه، يعني بمعنى انه غادي نعرف الدروس اللي غادي ندوز فيهم. انا غندير لكم على فيديو منين نجيبوا الدروس بالصيغه الورقيه، ولكن دابا غنعرفوا غير اسماء ديال الدروس. كما كتشوفوا هادو هما الدروس ديال احرار اداب. عندي دروس متتاليه حسابيه، هندسيه، نهايات متتاليه. هاد ثلاث دروس هما يعني متعلقين بعضياتهم، مفهوم الاحتمال والاحتمالات كذلك. هنا عندي دوال الأسية، لوغاريتمية، لوغاريتم، دراسة الدوال العددية، اشتقاق ودراسة الدوال. هادو غالبا كيكونوا مرتبطين، وهادو حتى هما كيكونوا مرتبطين. من بعد ما عرفت دابا الاسماء ديال دروس الرياضيات، غادي نشد الامتحان الوطني بنديه. هو الامتحان فاش دوزت به انا هو امتحان ديال سنه 2017. اذا كنلاحظ الامتحان انه فيه 5 تمارين، كل تمرين كيخص درس معين او مجموعه من الدروس مترابطه فيما بينها. ولا شفت الامتحانات السابقه كنلقى نفس النوع ديال الاسئله. كيفاش زعما نفس النوع ديال الاسئله؟ بغيتكم تعرفوا ان هناك اسئله كتعاود، لما كيعني انه مجرد نتقن هذاك النوع من الاسئله اللي كتعاود غادي نكون ضامن واحد المجموعه من النقط. وبهذا لهنا غادي ناخذ واحد الموكلي انه خصني نخدم بزاف تمارين، ومن هاد الامتحان الوطني نشوف شنو غادي خصني نخدم باغ لا سويت. اذا هادشي باش خصني نشوف ضروري الامتحان الوطني ديالي كما شفنا ها هو. المفتاح باش نخدم مادة الرياضيات هو المواظبة، يعني خاصني نخدمها بشكل يومي. دابا غنشارككم طريقتي انا في التحضير لمادة الرياضيات. اولا كنقرا الدرس اولا كنشاهدو. الفيديو القادم غنوريكم منين كنجيب الدروس ان شاء الله. شخصيا كنت كنشاهد الدروس. الدرس في الرياضيات هو عباره عن مجموعه خاصيات وكدير ليهم تطبيقات. اذا انا كنقرا الخاصيه ولازمني ضروري ندير ليها مثال باش نفهم. في الاول نقدر ما نفهمش مزيان لا الخاصيه لا التمرين، ولكن الا عاودت داك التمرين عاودت تمارين اخرى من نفس النوع كتكون بسيطه كنفهم هذيك الخاصيه. المهم من بعد مجموعه الخاصيات ومجموعه دوك التمارين الصغار كيكونوا بحال امثله، كيكونوا هناك تمارين جامعين للدرس. القنوات اللي غادي نوريكم ان شاء الله الحلقه القادمه في الخميس القادم فيهم تمارين كيوضحوهم لكم من أ ل Z، بالاضافه كيساعدوكم على الحل وعلى فهم طريقه الحل. الا طلع لكم داكشي في الراس، يعني هذاك الدروس او التمارين اللي كنديروا، بدلوا ساعه بأخرى، نمشي ندير رياضه، نمشي نشرب قهوه الى اخره، ولكن نرجع لنفس الشيء حيت غادي نكون بدلت الجو، وان شاء الله غادي نقدر نفهم هذاك الشيء مزيان. وهذا الشيء راه يوم بعد يوم، هذا هو باش قلت انه لو كلي ديال ماده الرياضيات هو المواظبه. الخطوه اللي جايه من بعد هي نخدم امتحانات البكالوريا. نقول لكم نعاودها ان ماده الرياضيات المفتاح ديالها هي الخدمه بالورقه وبالستيلو. فإلا انا عارف راسي ماشي مزيان او لا مثلا فهمي ثقيل في ماده الرياضيات وانا عارف غادي ندوز
وطني باك ليبر في نهاية السنة، نبدا بها من بداية العام. معليش المواد الاخرين نقدر نوخرهم، ولكن كل نبدا بها هي في بداية العام. نبداها هي الاولى ونخدم كل نهار شويه، مثلا ندير ساعه في النهار، كل نهار راها بركه. بهذه الطريقه نقرا الدرس، ندير تطبيق للدرس، امثله، ثم ندير تمارين جامعه، ونخدم الوطني اللي يعني في هذاك الدرس. زائد انه خصني ندير دفتر خاص للرياضيات، مثلا هذا هو الدفتر ديالي للرياضيات، انا كيعجبني اللون الوردي، يعني ندير دفتر اللي غادي يعاونني. انا هذا جاني صغير، جاني من الافضل ندير دفتر صغير نكتب فيه الخاصيات، التطبيقات، ثم التمارين، حيث من بعد من كيقرب الوطني الانسان كينسى، ولكن من كترجع للدفتر ديالك من الافضل يكون منظم، كتعقل على داكشي كامل. اضافه نديرو تلخيص للدروس، كل درس من بعد ما غادي تخدموا ليه التمارين غادي يبقاو خاصيات جوهريه وطرق باش كنحلوا امتحانات اللي كتعاود. اذا هادوك الطرق والخاصيات اللي كتعاود واللي كنحس بها جوهريه وضروريه نجمعهم في واحد الورقه بيضاء، وانا كنخدم كنحط قدامي الخاصيات. فانا غنوريكم مثلا هذا ريزومي درتو مثلا على عموميات الدوال. فمثلا درت عموميات الدوال، هادشي جاني مهم فدرتو بهاد الطريقه هادي. ملي غادي يقرب الامتحان غادي نشوف غير هاد الطريقه وصافي. هنايا كتشوفوا تمارين في الاخير من بقيت كندير، يعني من بعد ما خدمت بزاف التمارين ما وليتش كنغلط. فهنا مثلا هاد التمرين ها شنو خدمت فيه الخاصيه، كتبتها قبل ما صاوبت. هنا كتلقاو نفس الشيء في كاع التمارين، وكديروا فلوريسون كل واحد كيفاش يعني كيعجبو يخدم. فهنا كتلقاو تمارين بزاف نفس الشيء. اذا باش نجيب الماط ديالي اشنو خاصني اولا نحيد الخوف. كلشي كيكون صعيب في الاول، لكن مع الممارسه كيولي في المتناول. من بدينا في التحضيري جالنا الحروف اصعب ما يكون، ولكن من بدينا كنخدموها كل نهار وعام بعد عام ولات كتجينا سهله. ثانيا نجمع الخاصيات ديال كل درس في ورقه وحده، نبقى نجبدها دائما ونحتفظ بها. الا لقيت الخاصيات ديالي اللي خدمت بهم غنحطهم لكم في موقع القناه وندير لكم اللين تحت ان شاء الله. ثالثا نخدم كل يوم شويه بشويه ان شاء الله غادي نقدر نفهم، ولو هذوك الاسئله اللي كيتعاودوا كيكونوا في المتناول. رابعا نتمرن على الوطنيات. الرياضيات هو ماده ماشي بحال المواد الاخرى، خصني ضروري نطبق وبزاف د المرات ونخدم الوطنيات السابقه، لان تمارين نفس الصيغه كتعاود، يعني غير انه نخدم بزاف الامتحانات نقدر نجيب الماط ديالي. القنوات اللي غادي نشوفوه معايا في الفيديو القادم غادي يشرحوا لكم الدروس بشكل مبسط وبشكل مطول، وغتفهموا ان شاء الله كل شيء. اذا انتظروني في الفيديو القادم اللي غادي نبوستيه، غادي يكونوا فيه هذوك القنوات. نزيد لكم غير واحد الحاجه، مثلا فهاد مثلا نشوفوا التمرين الثالث ديال المتتاليه، كنلقاو ان هاد السؤال الاول والثاني كيتعاود بزاف. يعني الا مشيت خدمت انا بزاف ديال الوطنيات على الاقل غادي نكون كنعرف ندير هاد جوج اسئله في التمرين ديال 4 النقط، يعني سي با مال، وهذا الشيء كينطبق لكاع ديال التمارين. اذا كنتمنى لكم انكم تكونوا خديتوا ولو قليل من هذا الفيديو هذا. شكرا لكم بزاف وكنتمنى لكم النجاح. الى عجبكم الفيديو كومونتيو لايكيو، اللي بغيتو سبسكرايبيو، اللي بغيتو ديروا كاين عندكم دي بروبوزيسيون فيديوهات اخرين ديروهم لتحت